كيغركم المظاهر والمكانه دايره 100 مليون والحطه لابس 20 مليون. سيد بيرفير نارسيسيك ما تقبل عليه حتى وحده. تري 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 لوناتيك تري كومبليكي والله شوفوا حيدوا المكانه والشرا وتقسموا بالله ما تسلموا عليه. Et vous savez ce qu'il m'a dit, ce qu'il m'a montré. Est-ce que tu joues Dalila? Bien sûr, كنوريه دليلة. واخا حمزة بلاتي واش دايره الفيلتر، دايره واحد لو فيلتر سميتو غير كينصح سميتو فيصل مينيون الظرافات خويا. ما بغيتيش تقولي لنا غنمشي عند شوه تيفي وتعطيني سميتو؟ ما يمكنش. حمزة من بعد نشوف. الله ناري دليلة اللي ما تبعش اللايف ديال دليلة. واو يا سلام. عرفتي اش غادي ديروا؟ كتبوا لي دي ميساج يلا غيكون كيقرا وانا غنقرا لي ميساج. فراسكم اخر مره غير زعما ما كاين والو متاكد. دليل جو دو سيريوزمون بونسي ا بروفتي الكونسيبت. والله الا الكونسيبت ديالي واعر. انت كندخل لكم في دي رول. Mona, je suis d'accord. Mona Woman, tu as raison. C'est quand la dernière fois تلاقيتو؟ hier ce matin. Oups. احترموني كتسلوا لي لساني. واخا ناري ودير لي شي مشكله حمزه اش ندير لك؟ مشروعه بزاف. زوينه زوينه. طلقها عليكم اقسم بالله ما طلقها عليكم. من اين مدينه؟ هو دابا في كازا. مرضيه هاد البنت والله الا مرضيه. عرفتي ساب الديسك فاش طيح. Majida, Majida, ouais, imagine, j'ai fait le même concept que ce que tu as vu في les clips, la même chose, sous un manteau. واش ما بقيتيش غتشطحي في اليخت؟ غنكون انا وياه في اليخت وغنمشيو نشطحوا لكم في اليخت ماشي مشكل. ليلوشه حبيبه ديالي. لا ما تسوقوش البوزبال اللي كيصب راه ايزيكزيست با. المهم حتى تقولي لنا سميتو بريفي. واخا حبيبي غنقول لك سميتو بريفي. شيخ بوغوس سي غوتي بري ليبوزي اكسبتي سي في. اش وصلنا لهاد ايبوزي وهادشي دابا؟ باقي الحال حنا يلاه مدمرين. سهل يا عمر دليل حبيبه. اش اخبارك الزين؟ كومون تو فا ما شيري لا بلو بيل ما كوبين؟ ما تعيطوش ليا؟ اسكو طون شيري اي جالو؟ sûrement sûrement il est trop correct comme je suis trop correcte.
كامون تريتور لي زامي لا غين دي كلاص فوندو كومون سولي والله العظيم الا بصح البنات اللي بغا داكشي د رمضان انا نحط لكم لاباج ديال كامون تريتور صاحبتي هي اللي كتصوب ليا كلشي في الدار عندك هي واحد السيده اخرى انا غنفارقهم باش هذه تخدم والاخرى تخدم دونك اللي بغا اي حاجه د رمضان دوزو لا كوموند ديالكم عند كامون تريتور على حسابي لا كاليتي يعني بغيت نعاود لكم شي مادام اللي كتعيطي لي سي حنان الله يخليك كونتيني لو لايف رابيل مو votre histoire سناء oui non avant non pas 2 jours avant et tu es à l'aise في les lives quand monsieur regarde bah oui خاصني نكون اليز ميم حتى خاصني نبقى اليز مرحبا بكم البنات كامون تريتور الشباكيه سلو بريوات بسيطلات اي حاجه محتاجينها بوغ الكونجيلاتور ديال رمضان ندخلوا عند كامون تريتور انا خليت لكم لاباج ديالنا qu'est-ce que je voulais vous dire اسمعوا لي بغيت نقول لكم واحد القضيه il y a quelques mois en arrière انتم غير شدوا معايا باش تفهموا الهضره فين غادا داكور عرفتي يا بوكو ترو دو ميشونستي وحق الله العظيم لي جون سون ترو ميشون وسورتو البنات il y a des mois auparavant كنت دات اون ستوري avec un ami même pas ami واحد لا كونيسونس et justement puisque ما بيني وبين والو داك السيد bien sûr درتو en story و je l'avais tagué parce que ما بيني وبينو والو justement et vous savez ce qu'il m'a dit ce qu'il m'a montré comme je l'ai tagué sur Instagram mais comme c'est un célibataire كلا يجمع لك البنات شاده فيه قلت انا نطاغيك باش يجمع لك البنات انت زعما ضاحكين داز quelques jours سمعي ليلى سمعي لا ميشونستي سمعي التبريش نعاود نقول لكم il y a quelques mois قبل شهور قبل اليوم كنت في واحد المجمع وفي داك المجمع تلاقيت بون كونيسونس غير اون كونيسونس ما بيني وبين السيد والو داكور اي فريمون كنبقى فيه الحال الصراحه وتصورنا ودرنا ستوري ضاحكين ناشطين بخير اون امي اي جو لي تاغي دازت quelques jours après تلاقيت به ça va comment tu vas قال لي غير قال لي tu es prête je veux te dire quelque chose قال لي c'est pas sympa mais je غير باش تعرفي قلت لي dis-moi imaginez que شي بنات من انستغرام ديالي مصيفط كيعرفوه وصيفطوا ليه ميساج كتبين ليه ما تبقاش تصور مع مايا وما تبقاش تخليها طاقيك لان ماشي شرف وماشي مفخره لك انك تصور مع اون فام كوميل وانتم عارفين راسكم شكون الحمارات vous êtes nul والله vous êtes nul ودابا الا كنتو كتفرجوا اكيد غتكونوا كتفرجوا سميت امكم مرا وحده وانا راه وراني سمياتكم جي تو فيو انا باش نمشي نقول لك شي هادي سيغ مو ايطون نشوهك بحال هكا غتبقى غير سميلي ما غنقولش ولكن انت عارفه وانا نتوما عارفين وانا عارفه واحد الربعه ديال الباترونات زعما شنو وانتم كيسحب لكم بانه هو زعما رائع هو اللي كيفرق الدكتوره ديال لي بيرفير نارسيسيك هذاك اللي كتهضروا عليه اللي نتوما قلتوا ليه ما خاصكش تصور مع مايا لان ما مزيانش لك تصور مع مايا السيد بيرفير نارسيسيك ما تقبل عليه حتى وحده d'ailleurs c'est pour ça qu'il est célibataire à son âge فهمتوا الفهيمات
راه انا اللي شرف ليه حطيته عندي في ستوري، وشرف ليه اني عطيته وقت، وشرف ليه اني جلست معاه. اما هو لو كان تحيدي ليه لي مارك وتحيدي ليه الشراوط ما تدخليش على شربة الماء. لو كنت تاخدي غير عقليته والمرض اللي فيه وهذاك اللي فيه، والله ما تسلموا عليه. ولكن نتوما مع كيعرض عليكم كيخلص عليكم قراعي غاليين وكيديكم لي ريستورون لي بلو شير وكيبان بانه واعر وكلاس، طلع كفيلم من الاخر. والله انا نستعر نسلم على اشكالكم، وقلتها ليه دايوغ نتوما هذوك اللي مشيتو زعما قلت كتبتوا لي ديك الهضره. انا بزاف عليكم حتى شي نهار وما توصلوش لي فالور اللي عندي، وما توصلوش لي برينسيپ اللي عندي، وما توصلوش سكو جو سوي او فون دو موا. بزاف عليكم حتى شي نهار. ما تسواش معاها، سو ني با بيان بور تا ريبوتاسيون. واش فراسكم لا ريبوتاسيون؟ سبحان الله العظيم، حكا حيتاش راجل هو واعر النوع اللي كيمشي كيخلص 10 ديال الدريات يدورهم به وانتما فرحانين جايين كتجلسوا معاه. انا ما نرضاش نجلس مع شي راجل يدور معايا 10 ديال نو ام سوري. نو نو نتوما ما عندكمش مشكل، يسوفي يخلص عليكم الشيشات ديال 1000 درهم ويخلص عليكم عشاء وقراعي ديال 5000 وزيد صافي كيولي خوك حبيبك. او لا لا ما تسالش تصور مع مايا. سي ميشون، سيتي تري ميشون. واللي نسمي مهمره دخلي لعندي، طلعي المنصه، تفضلي تفضلي نتفاهموا. هاي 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 تصورش معاها بزاف عليك وعليه. حصل ليه الشرف عطيته وقت. ولو كان تعرفوه كي إلي فغيمون والله ما تسلموا عليه. ولكن جيعانات كيغركم المظاهر والمكانه دايره 100 مليون والحطه لابس 20 مليون. تفو عليكم والله لا تفو عليكم، كيغركم هادشي. ندير داك النوع اللي كيقول لك وي انا كنت تلاقيت بواحد البنت وتالمو عجبتني شريت لها صاك كيدير 10 المليون. وبصح دايره بشهاده الاخرين دايره. لاش انت حمار اللي باش تعرف على وحده شريتي لها صاك ب10 مليون؟ من انت امير؟ انت ماشي امير، كنتي مقرد في المغرب، كنتي مقرد جيعان في المغرب. هاي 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 عرفتي ما بغيتش نبدا الفرشه. دوك الحامضات اللي كتبتوا لي دوك لي ميساج لو كان تعرفوا سكو جي سو دو لوي، سكو جي سو دو لوي. داكشي قالو بفمو، ما عاودو حد بفمو قال والله ما تجي يدك في يديه بالله. ومريض مريض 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 تري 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 لوناتيك تري كومبليكي. والله شوفوا حيدوا المكانه والشراوط، اقسم بالله اقسم بالله ما تسلموا عليه. كيغركم المظاهر. وي داير اودمار بيغي ومن بعد صوات. نو ملي كيخرج بالليل كيخلي مينيموم 5000 6000 يورو، ومن بعد حمار كبير. والله يلا عمو البارزه فرشي ليا البشر وداكشي لا لي ستومبي فو ميو كما كيقولوا. الله ينجيك مشتاق الى داق. المشكل انه باش يبان في لا سوسيتي وفي لي ريستورون بانه واعر كيميزي، ولكن كون تو لو كوني بيان وكتحط لي كيستيون بييج، الحقره الجوع والنوع ولا لا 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 ماشي صامح. حشومه عليكم شو وصلنا حنا كنهضروا نو ماشي صام. نتوما ما غاديش البنات اللي عارفيني على من كنهضر غيفهموني على من كنهضر. والله ما صام. حشومه عليكم، صام بينو وبين الخير والاحسان. سا نوم جونتي سي با صام نو. على صام كيدير اودمار بيغي نو. صام غادي يخلي 5000 6000 يورو في لا سواري؟ جو بونس با، بعقلو كوميم. صام غادي يخرج يدور به 10 دريات معيط على الو جيب لي 10 البنات؟ سي با الجونغ. سيف الزين الظرافات نو سي با الجونغ.
ما كنجبدش الاسماء ديال الناس اللي كنبغي نعطيهم على شي دور. نو واش كنقول لكم السيد غير ما غنى ب 100 مليون وعنده شي خمسه كتقولوا لي شي سميات ما عندهم ما يمكنش لهم يديروا هادشي. هاد لي في كي مون ديسيو اون بارلي سور موا بالخيب على اساس هو واعر، بغيت نقول لهم نتوما حمارات وهو راه حمار منكم. هذاك اللي كيسحب لكم الى اكسبسيونيل واو ما خصش يهبط براسو يتصور معايا، راه il ne m'arrive même pas à la cheville. autant qu'être humain لا شوفي ديالي ما كيوصلش لها، وحتى نتوما كذلك البنات اللي مشيتو كتبتوا لي ديك الهضره. وشكرا. بون باسون اوت شوز. J'ai deviné qui dit la méchante. Qui a dit la méchante? Maya, مخفتي من... لا لا ماشي لوبيا، لا لا رجولة ماشي لوبيا. سيف شكون النزار؟ لا. C'était pas mon ami, c'est juste une connaissance. هاد السيد ما بينو وبينو والو، une connaissance وصافي. عمو البريز اللي ماشي نتا. واش انا قلت لكم شكون كيفاش فين وصافي، علاش كتبقاو تحكروا في الدواسه؟ نتوما شادين معايا اكثر من لا نورمال. الناس كيكتبوا شي اسماء فينونسيغمون ما يمكنش يكونوا هما. سيف انت مسطي. عرفتي راه البنات الدراري، عرفتي راه جو في دي اكسبيريونس، كنعيش شي حوايج الا كنبقى دي فوا ماشي مبلوكي، كنبقى نجبد في حياتي، كنبقى نقول وباز على بنادم، باز على لا مينابيليتي فين واصله، باز على دوك المدلولات فين واصلين، وباز عباد الله. فينا واش توحشتو هاد الايام مشغوله، جو لي با فيو، جو دوفري لو فوا والله حتى بصح. فينك دابا؟ في داري. فراسكم كل كان ماشي قانونيا بينال ان الواحد يدير لكم واحد لا ليست ديال الاسماء ديال الدراري افيك كيفو با سورتير، كنت غادي نحيد عليكم العناء بزاف ديال القوالب. اي شكون اللي كتب سميه؟ واحد السميه نادوشكا، او انا تصورت معاه، عمري درت شي ستوري معاه. الشبعة لي زامي، واحد شبعان راه كيكون في قلبه وكيكون في تعامله، ما تبقاوش تشكوا. جي اون ليست ا فوز اوفرير، elle ne mérite pas tout ce temps. Tu as raison. عرفتي لو كان ندير لكم اون ليست ديال لي ميك ا نو با ابروشي، بعدا غير ما بين كازا مراكش الرباط، او لا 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 لا. شحال هادي كنت كنقول خاصني ندير اون ابليكاسيون، اون ابليكاسيون بايونت. سي نو نو سي با لوش كنقول لكم القضيه فيها داكشي كتير، وانتم كتبداو شي اسماء ما عندهمش داكشي كتير. ناري كنقول لكم تشوفوا شي ابليكاسيون فيها
Douasa فيها les mecs سميتو كنيتو اش وقع لك les histoires. Bonjour, je m'appelle Farida, j'ai 32 ans, j'ai rencontré سمية والكنية والتصويره اللي عندك من الاحسن. Voilà ce qu'il m'a fait, voilà ce qu'il m'a fait. وحتى الدراري يديروا داك الشيء حيت حنا راه فينا الدريات المجبدات، حنا فينا حتى حنا فينا شي بنات اللي خاص المهم il faut faire attention كاينه كي. ولا خصنا نصاوبوا هاد لابليكاسيون اللي بغى يدخل يخلص شي حاجه رمزيه كارت ماروكان، خلصي 100 درهم ودخلي شوفي واش صاحبك عندنا في لا ليست ولا خطيبك عندنا في لا ليست وتلقاي المهم تلاقيتي بيدخل يقلب اش كاين، تعرفي راسك اش كيتسناك ماشي تبقاي مكبوبه عليك القفه. تصخي جينيال الصراحه. Il a quel âge ton amoureux? Si je vous dis son âge, vous dites تعرفوه شكون. Juridiquement, je pense qu'on n'a pas le droit. Juridiquement. Il faut voir, hein. يا دابا من الاخر على ما تعرضي في عرسك ما ديروا الله يهديكم. J'adore l'idée. T'as vu l'idée زوينة ولكن قانونيا je pense qu'on n'a pas le droit de faire ça. لا وحتى حنا تكون عندنا واحد لو سيرفيس ديتيكتيف اللي عاودت لنا شي قصه بالتصويره نديرو حتى حنا نديرو لونكيت. داكشي علاش غتكون لابليكاسيون بايونت اللي بغات تعرف تدخل تخلص صافي كتخلصي كديري ابونمون سوا العام سوا الشهر سوا الشهرين صافي و كتعرفي اش كاين وتكون البنات والولاد. Juridiquement avec la tendance de l'un irradié يصوروا هاد les hommes زباد الفلوس لا je pense que ça serait juridiquement interdit. Ok, ça serait tellement bien, ça va éviter tellement de problèmes. شنو هي سميتها كاينه صفحه في فيسبوك دايره هادشي سميتها سميتها ديك الصفحه اللي في فيسبوك دايرين فيها الدراري كاملين بحال دايرين لا ميم شوز. Connais-tu mon mec ياك سي interdit par la loi هادشي راه ميمكنش مي داكشي حنا داويين جو سي que c'est interdit. C'est là que tu découvres que le mec a plusieurs vies. Et comment كتهضري معايا المغرب هو libre application. Bien sûr, il y en a pour différentes diffamations. On n'a pas le droit de faire ça. ولكن داك الجروب فيسبوك لا ماشي اللي ديستولك واحد اخر. Connais-tu mon mec ولا شي حاجه بحال هكا. On joue des mots. وي شحال لقيت فيه ديال الدراري كنعرفهم كاتبين عليهم البنات العجب المعجب. On joue des mots. هي عليكم بنات فيسبوك. Balance ton chemin, ça existe ça. Les développeurs applications, ben non. J'ai testé un mec, je ne le recommande pas. زوينة هذه حتى هي. مي سي دي جروب فيرمي خاصك تصيفط لهم لا كارت ناسيونال ديالك ويعيطوا لك ويتاكدوا من انك انت هي ديك لا بيرسون. جواد بينغو الظرافات الغزال الحبيب ديالي. Écris-nous son nom sous forme d'anagramme. Je peux pas طيروه في السما je peux pas. خلعوكم رجلي بانت لكم رجل ديزا من يسحب لكم بنادم الله يستر عليك. قلتي لي سميت الجروب اون جو ديمون
هو اللي كنت كنبرقق فيه تاع انا شحال لي مي دابا حيدت فيسبوك. مايا بوركو سي كونار انسولت باسكو سي دي كونار. سارة الصباحي يلا باني. دو بون سعاد وي. مايا المغرب ولا صغير كلشي كيتعرف. انا حطيت واحد الدري صدق مصاحب مع 4 كلهم من نفس المدينه وداخلين الجروب. يا سلام يا سلام. فدقيقة نعرفو شكون هو. وياه بون جتابيل ابخي لو لايف جو سي انتريغي. ouais il me rend radieuse ياك. الحب زوين سي بو لامور. هذاك الجروب مشاو منو زوج بنات الحبس بتهمة التشيربي بيان سور. سي تري دونجورو. il ne faut jamais citer de nom. انا نوصيكم البنات بغيتي تهضري على شي واحد هضري كيف ما عجبك، ما تجبدي سميه ما تجبدي كنيه. J'aime ta façon de faire les liners. Merci. لا سي انتردي. وي بس انتردي بار لا لوا. ما عندكمش الحق تحطوا تصوير شي واحد او تهضروا عليه او تحطوا تكتبوا سميتو او حتى شي حاجه بدون الموافقه ديالو. دونك فيها حبيبي سا لي زامي نو فيت جامي سا. بون اش من كحل اليوم مكحلاش دايره كريون بيض. ملي كنبغي يبانو عينيا كبر كنكحل بلو بلون. وخويط نوار مي بوك الغزالين جو لي زادور. يلا نقول لكم سيروا تصبحوا على خير. توحشتكم بزاف جو فوزين بزاف الله يخليكم ليا.